ازيكم يا اصحابي، يلا بينا نبدأ نذاكر مع بعض الكلمات باللغة الانجليزية. ماشي، يلا بينا نذاكر مع بعض. cat cat cow cow bear bear dog dog fish fish elephant elephant horse horse panda panda hen hen zebra zebra bag bag. لو عجبكم الفيديو يا اصحابي ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير.